شكرا ليك يا ربي على حبك لي، بحبك من قلبي، انت اجمل هديه. هكون ام ليك، هرعاك واحميك، بشكرك من كل قلبي وعايزاك جنبي. ساعدني، احميني واقويني. توضح ليوسف فكرة اني هبقى امي ليك. انا عارفة انك اله عظيم وبترتب كل خطوات حياتنا، متأكدة انك اكيد هتقوله عن ولادتك مني، بس في الوقت المناسب وبالطريقة اللي انت شايفها مناسبة.